سالي لي زامي، جيسبر كو فوزالي بيان، لاباس عليكم بخير، كي دايرين، كي دايره الصحه ديالكم؟ كنتمنى على ان العائله ديالكم تكون بصحه جيده. مبروك عليكم هذا الشهر، تدخل عليكم بالصحه والسلامه وبطول العمر والرزق وتحقيق كاع الاهداف ديالكم ان شاء الله اللي خططتوا ليها ملي كنتو صغار، ماشي خططتوا ليها اللي حلمتوا بها، حيت التخطيط كتكبروا عاد كدو تخططوا. دونك انا راني محترمه لو تيم ديال رمضان ولابسه واحد الجليبه كيخلينا حنا المغاربه كنقولوا واحد مثل مغربي جلالب والقوالب. دونك اول حاجه بغيت نقول لكم ميرسي بوكو، شكرا بزاف على اي رساله وصلتني عبر الانستغرام. دونك اكثر من 80 ميساج في انستغرام حول هذاك الشيء اللي حول بديت كندوي باللغه العربيه، ما عنديش مع اللغه العربيه بزاف للاسف. المهم بارابور هذاك لا فيديو اللي درت قبل وللناس، بديتو انستاليو لي لوجيسيال اللي بارطاجيت معكم، بديتو خدامين. عرفتوا فاش وصلني شي ميساج من عند شي واحد كيقول لي راني بديت، راني شفت هاد لا فيديو، راني صوبت هاد القضيه هادي في الفوتوشوب، انا وليت كنخدم ديزاين 3 دي. عرفتي واحد الفرحه، فرحت قسما بالله ما نعرفش كيفاش نوصلها لكم. بغيف ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. فهاد الحلقه هذه غادي تكون حلقه مهمه جدا لانني خصصتها للمشكل اللي كنعانيو منه كاملين الشباب المغربي كامل، اولا الوطن العربي. مهم غندوي على المغاربه اون بلي بريسي. يعني المشكل ديال اللغات، المشكل ديال الفرنسيه والمشكل ديال اللغه الانجليزيه، لانكم لقيتكم بزاف انتريسي بهاد جوج ديال لي لونغ. غادي ندوي عليهم. غادي نقول لكم لي تكنيك، لي زاستوس، الحوايج الساهلين باش انك تعلم هاد اللغه هذه بواحد الطريقه بيان سور مسليه. غنبداو بالكاتيجوري الاولى اللي هما الناس اللي ما عندهم حتى شي باكاج على اللغه، لا الفرنسيه لا الانجليزيه. هادو اللي الحروف باقيين يلاه غادي نتعلموهم. ما كنعيبوش في هاد الناس، راه لا، راه غير كنبارطاجي لانفورماسيون باش الانسان يتعلم، راه ماشي كنعيبو، راه حنا ما كنا كنفهموا والو، كاملين بحال. يقدر هو يكون واعر في هذا المجال ولكن ما عندوش مع هاد اللغه. عادي تقدر ان يكون عندي مع اللغه ما عنديش واحد الدرايه ولا عنديش واحد المعرفه في واحد المجال معين. دونك حنا كاملين بحال غير باش ناكد على هاد النقطه هذه. الناس اللي باغيين يبداو من الزيرو يتعلموا واحد اللغه، كاينه واحد لابليكاسيون، واحد التطبيق فري تو داونلود، يعني مجاني التحميل. ادخل بلاي ستور، غتكتب ديولينغو، غنخلي لكم هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، ما علينا، غنخلي لكم الرابط حتى هو. غير غتدخل بلاي ستور، غدير ديولينغو وغادي تخرج لك واحد لابليكاسيون، غاش انستاليها. هاد لابليكاسيون هادي عند هادي تكنيك واعرين اللي كيعتمدوا عليهم المدارس ديال تعلم اللغه دابا، اللي كتخلص فيهم فلوس صحيحه شاك موا باش تعلم هادشي. وهادشي كاين غير في هذيك لابليكاسيون. يعني الا كنتي انت باقي يلاه بادي في لونغلي، كندوي على الناس اللي يلاه بادين، ما كندويش على الناس اللي ديجا عندهم واحد ليفل، يعني ديجا عندهم واحد لو نيفو في اللغه الانجليزيه. دونك هاد لابليكاسيون هادي غتجيكم شويه ناقصه لانكم نتوما تبارك الله فتو. ولكن هاد الناس اللي باقيين يلاه بادين كنصحكم تانستاليو هاد لابليكاسيون من الصفر. ما كاينش شي كتاب سميتو تعلم لغه في 5 ايام او لا تعلم لغه في 10 ايام، فهذا كذبه. غير هذاك سي مو ديجا كوميرسيال باش ياتيري لي كليون باش يشريو هذاك لو ليفر. ما كايناش هاد القضيه هادي، خوي راسك. غتانستالي هاد لابليكاسيون. غندوزو للكاتيجوري الثانيه، غنحاول نهضر على كاع لي كاتيجوري باش يكون واحد لا فيديو اللي شامل. غندوي على الكاتيجوري الثانيه اللي هما الناس اللي عندهم مشكل ديال النطق، ما كيقدروش ينطقوا اللغه الانجليزيه، يعني عندهم مشكل ديال لا برونونسياسيون. كاينه اون ابليكاسيون اللي هذه غادي ندوي عليها بزاف، اللي هي سميتها كامبريدج انجلش. غادي نخلي لكم حتى هي هنا ولا هنا ولا هنا، اللي كتحتوي على 1500 كونفرساسيون. يعني عندك 1500 حوار. عرفتي هذيك تعالج بزاف ديال المشاكل. غادي نبدا نقول لكم شنو كدير ولي تكنيك، والناس اللي ديفلوباوها الله يرحم ليهم الوالدين الا كانوا كبر، حتى هما الله يرحم ليهم الوالدين. معنينا الناس اللي عندهم مشكل ديال النطق ديال اللغه، اول حاجه هاد لابليكاسيون هادي كتشمل جميع المجالات. كنتي كتقرا الطب، كنتي كتقرا الهندسه، كنتي كتقرا الانفورماتيك، كنتي مهتم بالسياحه، القطاع السياحي، كنتي بغيتي فاش تمشي لشي كابيني تعرف كيفاش تهضر. ما كدويش على هذوك الكتوبه ديال
ديال لا علاقه، كندوي على الناس اللي ادمغه اللي صوبوا هاد لابليكاسيون هادي وعرفوا المشاكل ديال الناس اللي كاينه برا. يعني في الغرب الناس هاد لابليكاسيون هادي اي واحد كتقلب ليه في التليفون ديالو كتلقاه مانستاليها. هنا ما عرفتش علاش ما كيبارطاجيوش هادشي. المهم جو سي اور هاد المشاكل هادي، مي انا بارطاجيت معاك هاد لابليكاسيون. دخل اخويا ودخل يا اختي انستالي هادي. فوت ما انستالي ابليكاسيون ديال التخربيق، انستالي هادي غتنفعك. انا باقا عندي في التليفون ديالي، انا باقا عندي دابا راه انستالي شي 3 زون دابا وباقا عندي، باقا كنخدم بها في المجال الطبي. بعدا راه عطاتني واحد الباكاج فريمون. الناس اللي عندهم دونك المشكل ديال النطق سالينا معاه هاد لابليكاسيون هادي، وغنزيد نشرح عليها في لي ستوري ديال انستغرام. دونك كنخلي لكم انستغرام ديالي حتى هو، ودخلوا لي ستوري ديال لي زابليكاسيون ديال لي لونغ. غنحط لكم ستوري خاصه غير باللغات. غندوزو للناس اللي عندهم مشكل ديال النسيان، اللي كيقول لي قريت شي حاجه ودغيا كتنسى ليا، غير كنقراها دغيا كتمشي ليا، كطير ليا من بالي. المشكل ديال النسيان وكيفاش نتغلب عليه وما نبقاش ننسى شي حاجه. لانك شنو كيوقع لك انت علاش كتنسى؟ اليوم كتعلم واحد الكلمه باللغه الانجليزيه، الغد لي كتعلم واحد الجمله، الغد لي كتفهم واحد الاغنيه شنو كتعني باللغه الانجليزيه، كتفهمها كترجمها للعربيه، كتفهم شنو كتعني. الغد لي ما كتبقاش تطلع على ديك اللغه، الغد لي الاخر ما كتبقاش جون واحد الوقت كتقول خصني نمشي ندير لي ميزاجور ونتفكر شويه لونغلي وهادي خصنا نتحركوا وهادي مره نعطيوك. لا هاد لا ميثود اللي كنتي غادي بها راك غادي في الخسران حمادي. باش نقولها لك من دابا، بدل خويا الاستراتيجيه اللي غادي بها. اختي بدلات الاستراتيجيه اللي غادا بها. علاش؟ لانك عندك مشكل ديال الممارسه، ما كتمارسش اللغه شاك جور، حيت ما كاينش اللي يدوي معاك بها. غتقول لي انا بغيت نتعلمها ولكن شكون غادي يبدا يتواصل معايا بها؟ با ما كيعرفش اللغه الانجليزيه، مي جده خالتي حتى شي واحد. ما عنديش امي ديالي، يعني بغيت صاحبي مره نبقى ندوي انا وياه بعدا باش نتعلمو، ولكن هو معكاز. وهادي هادشي علاش واحد الناس فكروا لك وعرفوا على انك ما عندك حتى شي واحد باش تمارس مع هاد اللغه هادي، باش تبقى لاصقه لك في راسك، باش تبدا تكومونيكي بها مع الناس مع الاجانب وهذا. وداروا لك هاد لابليكاسيون. هاد لوبسيون هادي كاينه في هاد لابليكاسيون ديال كامبريدج هادي. كتدخل كيكون واحد السيد تما، دونك باش ما نقولش لكم هادشي راه فابور، كتانستاليها وتقدر ما تكونش عندك كونيكسيون وتدخل وتسمع هذوك لي زوديو اللي كيبقى يعاود معاك لي زوديو وانت كتقرا. انت كتقرا هو كيعاود معاك، انت كتقرا هو كيعاود معاك. يعني شاك جوغ تقدر تفيق في الصباح تدخل ديك لابليكاسيون كيف ما كتدخل كتقلب لي ميساج مع الصباح في واتساب، كتدخل انستغرام هذه كدور كدير دويره في فيسبوك ميسنجر هذا. خصك تدخل لهاد لابليكاسيون هذه، لحقاش هاد لابليكاسيون هذه مهم اكثر من داكشي كامل اللي كتدخل على ودو، واكثر من داك بنادم كامل اللي كتدخل على ودو. خصك تدخل على ودك انت وعلى قبل راسك انت وعلى قبل مستقبلك انت. سمعتيني؟ المهم راه عينيا كبار، باش ماشي كنخرج عيني، راه عينيا كبار. غادي ندوزو للناس ولا ندوزو للكاتيجوري الثالثه. الكاتيجوري الثالثه اللي هما الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الفوكابيلار، ما عندكش واحد الباجاج باش تبدا تهضر. شنو كيقول لي انا كنعرف ننطق باللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه، كنعرف نقراها، كنعرف نهضر بها، ما عنديش مشكل، ولكن ما عنديش واحد الباجاج، ما عنديش واحد المصطلحات لكل مجال معين. فاش كنبغي نهضر في المجال السياسي ما عرفتش باش المجال السياسي ما كنحملوش، ما عنديش اسي ان باجاج يعني باش نهضر مع الناس. فاش كندوي على المجال الصحي ما كنعرفش هاد السناطه ديال الطبيب شنو كتعني، ديك لابلوز اللي كيلبس هادي لوردونونس، يعني ما عنديش هاد الكلمات هادي في راسي. الا قالهم شي واحد ما غنفهموش، واخا انا كنفهم اللغه الفرنسيه وكنفهم اللغه الانجليزيه. يعني واش فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ يعني ما عندكش فوكابولير، ما عندكش واحد الباجاج. هاد لوبسيون هادي كاينه في هاد لابليكاسيون حتى هي. داكشي كنقول لكم هاد لابليكاسيون راه شامله لكل شيء. انا ما عرفتش علاش المغاربه، ما عرفتش علاش حنا ما مأصليناش، باش ما نبقاش نقول المغاربه، انا كنسحب راسي جايه من جزيره الوقواق، انا راه مغربيه. خاص تكون عندك في التليفون ديالك هاد لابليكاسيون هادي. كاين الفوكابولير في شاك بوغ شاك دومين.
يعني الا كنتي في المجال الصحي عندك فوكابولير، عندك واحد الباكاج. الا كنتي هما كيخلقوا لك حوارات اللي ممكن طيح فيها من بعد، سواء مع طبيب، سواء مع جراح، سواء مع بناش، سواء فاش كنتي في ليرجونس كيفاش دوي مع لي زانفيرميي، كيفاش دوي مع طبيب. ما علينا. كنتي في المجال ديال لانفورماتيك، كيفاش هذه شنو كتانستالا، هذه كيفاش كتفورماطا، هذا اللونغاج شنو سميتو. مون فورماطاج لحقاش عنده بزاف ديال لي سينيفيكاسيون عندنا حنايا. دونك فاش كندوي مع شي انفورماتيسيان كنفهموا شنو كيقول. انا بغيت يكون عندي واحد الباكاج في لانفورماتيك، انا بغيت يكون عندي واحد الباكاج في الديزاين، انا بغيت هذا في كل مجال غادي تدخلوا غتلقى في كل بحال هكا كاري ملونين. هادشي غنوري لكم فريمون في انستغرام مزيان في لي ستوري. في كل مجال الفوكابيلار اللي غادي تحتاجو، غير انستالي هاد لابليكاسيون عافاك. وانا مالي متانستاليش اخويا، متانستاليش متعلمش. اللي غادي ندوي عليها هو المشكل ديال لا موتيفاسيون. انا كتقول ليا ما كنلقاش اللي كيموتيفيني اللي كيشجعني، واحد قلت واحد الكلمه ضحك عليا. ندوي على هذه بزاف لحقاش بزاف بارطاجيو معايا كيوقع لكم واحد الموقف ديال اللغه، اننا ما تنعرفوش نطقوا اللغه الاجنبيه الاولى. يعني واحد كيقرا الفرنسي في واحد القسم واحد تيضحك عليه، اولا كيدير سوتنونس واحد تيضحك عليه، اولا قرا واحد لارتيكل بلونجلي واحد تيضحك عليه. عرفتي الا درتي نفس ومشيتي وتعلمتي ديك اللغه وتقنتيها، راه الدنيا كدور والصمته كدور. وغادي يجي واحد النهار هذاك بنادم هذاك بوراس غيبدا يقول لك خويا هذه كيفاش تعلمتي لها، وريني التكنيك، بارطاجي معايا هذه. هذاك نفسه هذاك اللي عيفك وهذاك اللي ضحك معاك غيجي حتى عندك. غير ارتاح كيف ما كنقولوا، كون هاني. ف ف للاسف عندنا هذا المشكل هذا، اننا كنديموتيفو بعضياتنا وكنطيحوا بعضياتنا. غير باش نقول لك، خصك تحط في راسك الا بغيتي تعلم شي حاجه ما تسناش فلان غيجي يشجعك، وما تسناش فلان غيجي يصفق عليك، وما تسناش فلان غيقول لك وي برافو كمل. وي كاينين الناس اللي غيقولوا لك وي برافو كمل زيد. هاد الناس غيبغيو يهزوا بك للفوق. هاد الناس هما اللي خصك تحتفظ بيهم، لحقاش هذاك اللي غادي غير ينقص من لا كومبيتونس ديالك، واللي غادي يتخلى عليك وانت باقي في مرحله الصفر، واللي ما غيشجعكش وهذا ما عندك ما دير بيه لان خاصك تخلي حداك غير الناس اللي كيهزوك للفوق. هذاك اللي كيموتيفي سير اخويا سولو، قول لي كيفاش نجحتي في هذا الدومين، سولو هاد الناس قسما بالله الا كاملين متواضعين. وفين ما تشوفوا شي واحد متكبر او ما كيبغيش يبارطاجي معاكم لافورماسيون، عارفوا راسو خاوي. راه ماشي هو واعر، راه راسو خاوي، لان اللي راسو عامر عمرو ما كيبخل عليك بشي معلومه، وكيحاول يدير لو ماكسيموم بوسيبل انه يجاوبك وهذا ويعاون. دوك الحلقه ديال اليوم سالات، كنتمنى على ان هذا الفيديو كنا الاعجاب ديالكم. بالنسبه لتعلم لغات او حتى لا موتيفاسيون، سي vous avez d'autres demandes si vous avez d'autres questions الى عندكم اسئله اخرى او bien d'autres suggestions اقتراحات اخرى، خليوها لي في ان petit commentaire او bien صيفطوا لي ميساج في انستغرام، فيسبوك، الميل ديالي غنخلي لكم سي salma.s.rahali@gmail.com. وميرسي دافوار ريغاردي ما فيديو كتمشي ليا الهضره صافي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.